انا عندي ايمان ان كلامهم صح ومظبوط، اني وانا بعيد عنك ميت، بس وانا في قربك مش مبسوط. بيني وبينك مسافات ابعد من اي اتنين، كل اختياراتي اللي بدونك احسن بكتير. انما من امتى الحب بيبقى علاج؟ من امتى بياخد من الفايض يدي المحتاج؟ من بين 4 مليار واحدة اخترتك، حبيتك وكمان قدرتك. الكلمة اللي بتخرج منك اجمل من اي كلام مسموع، بشبع لو شفتك يوم صدفة، واذا غبت ليالي بموت من الجوع. اسر الموضوع انك لعنة وان انا ملعون، وان وجودك على قد ما طيب مش مضمون، وان مكاسبي معاكي مجرد تمهيد لبعادك وخسارتي. ساعة ما الناس امنت بيا انت كفرتي، وبدال ما تكوني امان من الناس ومكان يفضلي ويسمعني، قررت تكوني زيادة خوف ودراع اللي تملي وجعني، وبقيت العين اللي بتخدعني بتبص تشوش. انا بتعاقب ليه على حبك؟ دي حاجة الواحد ما اختارهاش. ملعون ابو قلبي اللي ندالك واختار من دنيته ودالك، ملعون تركيزي في تفاصيلك والظن اللي بيجي في بالك، ملعونة شوارع بتفكر، ملعونة صوابع بتسكر، ملعونة روح اللي تبكر وتقوم من النوم تحلم بيكي. قاتلك ازاي يعلق غلطاته على الحب؟